السلام عليكم، وياكم بابلو، مقطع جديد. قبل لا نبدأ هذا المقطع لا تنسوا اللايك والاشتراك، خلونا نوصل 1000 مشترك. والله هي صعبة دا اشوفها، بس ان شاء الله نقدر. شكرا جزيلا، شكرا، نخابرك نخابرك فيما بعد. كلها تضحك علي، وهذا جاي ابو جنة عم ذبحتونا ذبح ب 250 عمره. والله العظيم، والله العظيم اجيبه عيط ب 250 عمره، ما خليت الله. يعني شوفوا، ترى هو حتى الجاهل يعرفها. هسه هاي السالفة، اشم بمقاطع ابو شنب اكو ريحة اعلان، بس بعدني مو متأكد. يعني انت هسه سيارتك عاطلة، دا تصور لي الشاي ويا السيارة، يعني مال ابو جنة شو متعاطي انت قنادر؟ يعني اذا هو غلطان بحقك روح تطلع منتجاته بمقاطعك. يبوه يبوه، رحمتك يا رب، يا رب العالمين. حتى الحبل شمته، شوفوا شمته انقطع. شوف، طبعا هو هنا شو مسوي؟ مصور حبل، بس ماكو سيارة صارت تسحبك، ماكو سيارة بالموضوع. تتكذب على منو انت؟ انت وين عايش؟ والله صحيح ماكو سيارة، هو بس مصور الحبل ويصيح. انت وين تتواصل؟ هو وزلم ويضحكون على ابو شوارب، شوارب يستاهل 100 سيارة عمي والله لا. ركز لي على المصور شلون جاي يروح، بس على مود يطلع الشاي بالتصوير. وزلم ويضحكون على ابو شوارب، شوارب يستاهل 100 سيارة عمي والله العظيم، 100 سيارة والله. يعني هسه ولا ولادي منطيني سيارة مال موطه فك حلقها طفت. يعني وحتى الطفل يعرفها انه هذا اعلان. صرت مهزلة قدام الناس، تخيل بس. والله العظيم لو ادري بيها مال موطه ما اخذها، الله شاهد علي، لو ادري بيها مال موطه ما اخذها عمالي شوارب. استغلال الفقير. طبعا شوف هذا الشخص اللي قدامكم شنو، انسان فقير، فابو جنة استغله وانطاه سيارة وشحن. فاكيد الشحن ايش قد راح تمشي؟ 10 كيلوات وروح 15 كيلو، اخير شي راح تطفي. هذا ايش سوى؟ فتح مقطع، قام يصيح ويشقق بملابسه بالمقطع. شلون عرفت شلون؟ يأجره ايجار. خل اشوفه زين، تعبت والله العظيم. استاذ شلونك حبيبي؟ تاج راس، خلصني فدوى لقلبك، انشلع قلبي. تعال وياي، تعال وياي فدوى لقلبك، بس شوف له هاي دهن بنزين فجأة. يعني بالله عليك ما في سيارة شحن على المصلح. اكفر كفره هسه، يقول ليش تكفر؟ طبعا شوف هو ليش اختار هذا الشخص؟ ابو جنة ليش اختار هذا الشخص؟ على مود يثير الجدل. فكل هذا الصياح اللي جاي يسويه بالمقاطع والتصوير على مود تصعد المشاهدات. استغلال الفقير، اهينك وانطيك فلوس، اطيح حظك وانطيك فلوس.